السلام عليكم. اليوم غنديرو deuxième vidéo ديال ال CSS، وان شاء الله غادي نبينو فيه غير le texte، les styles اللي ممكن نديروهم le texte. ما غاديش نديرو 100%، mais غنديرو الرئيسيين وصافي. donc عندنا هاد le texte هذا créé ب HTML وباغي نموديفيو دابا حاليا في CSS. الا جينا نشوفو، عندنا H1، عندنا H2 وعندنا H3، donc 3 ديال les titres. واذا جيتو تلاحظوا، هانتوما كتشوفوا، هذا هو H1، كيكون كبير، عنده واحد la taille كبيره. وهذا هو H2 اللي هو هذا، I am just a second، اللي عنده حتى هو واحد la taille صغر من ال H1 ضروري. وعندنا هذا ال H3، ال H3 عاوتاني كيكون اصغر وكلشي، اللي هو نعتبروه هو هذا، ها هو ال H3 يكون صغر من ال H1 وال H2. هذه معروفة في ال HTML، كيديروا هادشي par défaut. وحنا ان شاء الله غنشوف غنحاولوا نموديفيو هذا ال texte هذا باش نعرفوا كيفاش نعودو نقادو le texte ديالنا ان شاء الله ب CSS. غادي نجيو لهنا، غنمشيو لل CSS، غنبداو بال H1. donc ال H1، اول حاجة ممكن حاجة اللي ممكن نبدلو، كنديرو كاينه propriété سميتها color، نديرو ليه blue، ها هو تبدل. كنجيو عاوتاني كاينه واحد ال propriété باش كتبدل la size ديالو، اللي هنايا نديرو font size. font size ممكن نختارو وحده من هادو، كلمة small، large، ممكن نديروه بيكسل. نديروه مثلا عندنا نديرو فيه 30 بيكسل، كنلاحظوا بانه صغار، donc هو كان اكثر من 30 بيكسل. كاين عاوتاني font family. font family ممكن نختاروا اش من خط نستعملو، اش من خط، مثلا يكون Comic، يكون هذا Times New Roman. المهم انواع ديال الخطوط، ماشي غير هادو اللي كاينين، mais ممكن télécharger شي وحدين كاينين free وشي وحدين بفلوس. اغلبية اللي free قاضي الغرض، ما عندك علاش تشري شي حاجة الا واذا كانت شي حاجة spéciale. هذا كاع اللي فيه غادي خلاص. حنايا ما غنديرو، غنجيو نديرو هذا sans serif او كنسوفكارديو، ها هو تبدل اذا لاحظتوا. غنجيو عاوتاني هنايا نديرو ال font weight. font weight كاين عادي، كاين خط عادي، وكاين bold. اصلا ال titre كيبان لي بانه bold، ما عرفتش شحال خاصنا نزيدو باش نزيدو نديرو les bold. نجيبو مثلا 900، ها هو زاد. كاينه عاوتاني وحده اخرى اللي هي text transform، او ممكن مثلا نديرو هاد le titre يكون كولو majuscule او لا كولو minuscule، عطا الله سميتو. نديرو مثلا حنايا كولو majuscule، upper case، سوفكارديو، ها هو كولو majuscule. donc ممكن حتى majuscule، minuscule تحكم فيهم. وواحد الحاجة اللي زوينة عاوتاني اللي كنحتاجوها بزاف حنايا هو text align. غنديرو هاد align مثلا ممكن نديروه center، غنسوفكارديو، غيمشي center. غنجيو عاوتاني ل H2، اجا بغينا نجيو مثلا نديرو واحد ال color، نديرو ليه واحد ال color اللي هو bleu violet، يخرج لينا. المهم هو اللي خرج، نديروه سوفكارديو. غنعطيو مثلا واحد ال font family من غير sans serif، نعطيو شي حاجة اخرى، نختارو شي حاجة عشوائية هنايا. هادو حاجة هي اللي باينين، ممكن تختار، ممكن مثلا يعجبك شي خط تمشي par internet وتكتب السمية ديالو، ولا المهم تاخدو وديرو هذاك الخط. مثلا اذا عجبك تاخد السمية ديالو وتجي ديرو، ما عندكش ممكن télécharger، كاين طرق باش télécharger، ما نبينهمش في هذا الفيديو، نقدر نبينهم من بعد على حسب. المهم حنا اتاكيو حاجة المهمه، نديرو مثلا نديرو عشوائيا واحد جوج، صافي، سوفكارديو. هانتوما تبدل الخط واحد شويه، ما كيشبهش لهذا ولكن تبدل. غنجيو هنايا غنعطيو مثلا text align ونعطيو end، donc في الاخر ها هو. غنجيو مثلا الاخر H1، كنديرو مثلا H3 هو اللي باقي لينا، ها هو هاد H3 وهذا. غنجيو هنايا وغادي نعطيوه واحد ال color اللي زهري هنايا red. غنسوفكاردي، ها هو شد ال couleur اللي. بغينا نتيستيو واش ممكن H1 H3 يكون كبر من H1. donc غنجيو هنايا وغنديرو font size 50 px. إذا لاحظنا بأن ال CSS واخا ال H3 اصلا par défaut كيديرو HTML صغر من ال H1، لاحظنا بان ال CSS اشنو كيدير؟ ممكن ما كيطعن في كاع دوك les options وكيخلينا نديرو داكشي اللي بغينا. غنجيو هنايا ونعطيو مثلا text align، text align، نعطيو justify، سوفغارديو. المهم يبدلنا شوية l'option، وغادي نجي هنايا صافي text transformation transform، نجربو شي حاجة، نديرو lower case، اصلا يقدر هو lower case، نعطيه upper case وصافي باش نبان باننا درنا واحد الفرق. صافي، هاد الشاشة ما كتعجبنيش، نديرو center، طاق، sauvegarder، كيبان هكا زوين حسن. غنجيو هنايا les paragraphes، اذا جيت لاحظتوا هذا H1، هذا H2، هذا H3، donc مختلفين ك balise ياك. غندير هنايا les paragraphes، غنزيد مثلا هنا paragraph font family، ونديرو نشوف واش كاين واحد ال font هنايا زي Comic، ما عرفتش اش خرج لي هادي. المهم sauvegarder، اذا لاحظتوا كاع les paragraphes تبدلوا ولاو زوينين الصراحه. نديرو واحد ال propriété واحده اخرى جديده نسميوها line height، ونعطيوها واحد la valeur، نديرو واحد la valeur اللي هي كثيره باش يبان الفرق. حنا كنشوفوا بان line height بالنسبه لغير المفردات ديالها كتبان بان line بين line و line شي حاجه واحد l'espace اللي غتكون. نديرو حنايا واحد 50 pixels ونجربو. ها هما شتي، donc بين ligne و ligne كاينه واحد 50 pixels ديال l'espace. صافي، هادو هما اللي نقدر نقول لك، هادو هما les fonts باش تصايب texte، هادو باش les propriétés باش كتصايب texte. اغلبيه 90% كتخدم هادو، عاد كاين واحد 10% كيكون واحد شويه ديال الاجتهاد، وهذا بغيتي تعرف شي حاجه ضروري تخدم جوجل وتشوف اشنو هما les autres هذا، حيت ما يمكنش تقول اي كلشي فيديو صغير. يلا شكرا بزاف، نشوفكم في فيديو واحد اخر.